السلام عليكم الزينات، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا غاية تكونوا بخير. جبتكم الشيرات بروتين تاع مشتريات، وغادي نعطيكم نصائح للاقتصاد وللتوفير والتقسيم. الشهرية الشيرات تاع 3 ملايين وتاع 2 ملايين، تلبية الاخوات. جوج اخوات كانوا طلبوا مني التقسيم. Bon حباباتي، عجبكم la vidéo متنسوش حباباتي بال j'aime بال partage، وخواتاتي اللي اشتركوا في القناة وعجبتهم القناة مرحبا بكم خواتاتي، شرفتوني ونورتوني، كل وحده باسمها وكل وحده من ولايتها. ربي يخليكم كاع حباباتي، وشكرا على التعليقات وعلى الدعم تاعكم حباباتي. شوفوا الشيرات، اليوم غادي نحكوا على بيت الخزين كيفاش نبداوه تاني من ال zéro، من الصفر، خاصة للمبتدئات. و donc كيما راكم عارفين بلي ça y est c'est bon، فات رمضان فات العيد، دوك لقينا شغل تحدي جديد، ميزانية جديدة، parce que déjà راه جاي العيد الكبير، عاود غادي يكمل العيد الكبير، عاود واحد شوية يجي moment تاعكم عارفين تاع الحفلات تاع العراس تاع التحماد، هذاك تاني يدي دراهم. كاين تاني كيف كيف عاود غير يكمل هذاك الوقت ما تشيرت كيما نقولوا حنا غير من التشقيفه لاختها، بنادم كاع ما يريحش، يعاود يجي moment تاع الدخلة تاع القراية، كيما تعرفوا القش تاع البزوز، les affaires تاعهم، les sacs à dos، هادو الصوالح. Donc هادو الصوالح كاع الشيرات كي تكوني دايرة بيت الخزين تاعك وتكوني اقتصدتي ووفرتي وادخرتي، كيما نقولوا كي يجوا هاد المواسم تاع اللي يدوا لك دراهم ما تنغبنيش. شيرات هذا الفيديو spécialement لخواتاتي ذوي الدخل المحدود. وكاين تاني وحده قالت لي انت زوجك شهر، انت اختي وين شفتي ولا الزوج تاعي شهر؟ انا زوج تاعي اختي عامل يومي، des fois يخدم يوميا و des fois يجو شي نهارات يديها 10 jours ولا سيمانه ولا هو قاعد. انا زوج تاعي الشيرات ماشي شهر، parce que قالت لي راجلك شهر وراكي عايشه لاباس عليك وبخير عليك. انا اختي الحمد لله راني من الطبقة المتوسطة، ما نقولكش راني فقيرة فقيرة حده، وما نقولكش راني غنية، وما نقولكش، الحمد لله لله، الحمد لله الحمد لله الحمد لله على النعمة اللي رانا فيها. انا كما toujours نقول لكم بلي انا قليله ونموت على القلاليل، والزوج تاعي عامل يومي، نهارات كاين ونهارات ما كنتوش ما ونهار ما كاينش. كما كنتو تشوفوا معايا في الفيديوهات تاوعي، شي نهارات نطيب غاية باللحم وال dessert و les jus والصوالح، وشفتوا شي نهارات غير نسالك راني مشاركة معكم فيديوهات تاع مين نكون كيما هاد الاخت راني لاباس عليا، وثاني كيف كيف مين تكون الميزانية محدودة ولا نقولوا حنايا منعدمة، parce que des fois يجي واحد les moments ما يكون عندك والو في الدار، تقعدي غير تسلكي وتلبقي. بصح هذا كي تكوني مرا ولا لت انسى. وكاينه حاجة واحدة اخرى بغيت نقولها للاخت ونقول لك est-ce que اللي شهر راه عايش bien. وباين نسقسيك اختي، انت قلتي لي انا راجلي حمال، c'est-à-dire عامل يومي، والشهر زعما حسدتيه ولا زعما شاه؟ est-ce que زعما الشهر راه عايش bien؟ الشهر تاني مسكين يجيب هذيك 28 ولا هذيك 30، c'est-à-dire قريب 3 ملايين، 3 ملايين وشي حاجة ال maximum اللي كتر، وخلص يخلص مسكين 4 ملايين. 4 ملايين شا فيها؟ ديري في بالك بلي راه فيها المصروف تاع الشهر، فيها الماء، فيها الضو، فيها الغاز، فيها المرض، فيها كاين اللي يخلص الكرا، كاين اللي بزاف صوالح. يعني ما تحسدوش الناس تقولي هذاك راه شهار، هو c'est vrai راه شهر يخلص بالشهر، بصح ça dépend هذيك الشهرية تاعها يعني غير قليله، كيما نقولوا حنايا غير راه كيما نقولوا يخدم بالشهر وصاي. وكاين اللي يخدم بالشهر وربي مبارك له في شهريته، كاين اللي يخلصوا غاية، يخلصوا 5، يخلصوا 7، زعما كيما نقولوا حنايا مليحة. بصح هذاك مسكين اللي راه يخلص 25، 28، 30، 32، هذا مسكين ما غادي يدير له والو، parce que غادي كي يجيبها غادي تتقسم له، هذه خضرة، هذا لحم، هذا فلان راه يساله، هذا حانوت راه يساله، هذا منا، هذا ما، هذا ضو، هذا مرض، ايا صاي غدوه من داك مسكين يصبح بالك بلاش. وخلي تحت الشيرات في les commentaires نتوما الازواج تاعكم شهاره، ردوا على هاد الاخت. المبتدئات اللي قالوا لي كيفاش نبداو بيت الخزين، شوفوا الشيرات، حاجة ولا لازم ورقة وستيلو باش تكون كل حاجة في بلاصتها، باش ما يكونش عندكم شراء عشوائي، parce que des fois نشرو حاجات حنا ما نكونوش خاصينهم، كي نجيو للدار نقول هذه على شتاء انا ما نحتاجهاش، انا ما غاديش نطيب بها، انا ما غاديش نديرها. Donc الفايدة تاع من بيت الخزين كما قلت لكم، الفايدة تاعها كيما غادي ديري تحدي مع روحك باش توصلي لهدف معين. كما قلت لكم لقاك موسم من هذاك المواسم ذكرتهم في بداية الفيديو، تفرجي على روحك. وحاجه واحدة اخرى الشيرات مهمة، الاقتصاد والتوفير والادخار يبدا من الكوزينة تاعك، من الكوزينة تاعك الشيرات يبدا الادخار والتوفير. الحاجة الاولى خواتاتي لازم تكون عندكم قناعة وترضاو بالمكتوب اللي راه يجيبه لك الزوج. عيشي على حسابك، ما تعانديش فلانه وفلتانه، parce que كاين اللي ربي عاطيها، ما تعانديش هذه شرات هذه راحت هذه جات، سواء كان عامل يومي كما الزوج تاعي انا، سواء كان يخلص بالشهر كما نقولوا حنا انسان الشهر. ارضاي رغم الظروف اللي عندك، كما كان حالك فوتيها حلو بحلوها وبمرها. وحاولي دائما كي تدخلك الشهرية تاعك من الاولى قلعي منها la somme ونسيها، خليها الوقت اللي vraiment تحتاجيها تجبديها. ولا تاني خواتاتي اللي يخلصوا كيما نقولوا حنايا بال chèque CCP، ولا كي تروحوا تخرجوا دراهم essayez خلي هذيك 500 300 على حسب ما قديتي، 800 على حسب ما قديتي خليها، parce que des fois كي نجيبو الدراهم للدار نقعدو غير جبد دراهم يكملوا. mais انت خليها في la poste، نهار اللي vraiment تحتاجيها كيما قلت تسلفي على روحك، parce que الوقت اللي رانا فيه حتى واحد ما راه يسلف واحد، كاع طيح بك تروحي تقصديهم يقول لك ما عندناش، كل واحد يبلع بابا يقول لك انا ما عنديش، كل واحد راه لاهي في روحه، هذا ما يخسروا عليك. donc اللهم ديري هكا، ديري حساباتك احتياطات تاعك وتسلفي على روحك. كما قلت لكم حاولوا توفروا من الشهرية تاعكم، يا لو كان غير قليل، يا لو كان غير 50,000، يا لو كان غير 100,000، معليش قولي لي قليله بصح غادي تصيبيها. لو كان تجي غير بنتك تقول لك خاصني cahier ولا ستيلو، تي بعدا باش تشري لها. كما قلت لكم الاقتصاد يبدا من الكوزينة، c'est-à-dire ماذا بك كي طيبي على حسب ما تحتاجي، كي تروحي تصرفي المصروف اقضي سبقي دائما، سبقي الضروريات على الكماليات، شري الضروريات كما نقولوا الزيت، قهوة، سكر، ملح، هادو الحاجات الضرورية، الحبوب، هادو هما الفرينة، اسمي، هادو هما الاساسيات. كي تكملي الاساسيات روحي للكماليات، لا ما قدوكش الدراهم معليش، المهم تكون عندك الاساسيات الصح في ديك العدس وفي ديك اللوبيا، ما كي غادي تجيبي فرماج وكاشير هادوك غير فوق الشبع، هادوك حتى من تكملي كل شيء تشريهم. وكنت قلت لكم خطره في فيديو واحد الاخت قالت لي هاد التدبيره عاودي فهميها لنا، قلت لكم اعاده تدوير الاكل، دائما شريت كي طيبوا كي تبقى لكم الماكلة ما ترموهاش. بقات لكم par exemple مرقه تاع طعام تقدري ديريها شوربة، تقدري ديريها حريره، تبدلي غير شوية في les épices، ديري شوية قزبر، هذا مكان. تقدري ديك المرقه هذيك la sauce تخليها وتروحي ديريها ب la salade، شديها تقلي شوية بطاطا شوية شوفله شوية دنجال وتحطيهم في طبسي وتسقيهم بهذيك المرقه تاعك. بقى لك شوية بطاطا مقلية شوية لحم مشوي ولا مقلي، essayez ديري هاك وهاك وديريه غراتا، ديري شوية تاع بيشاميل يولي لك غراتا، يعني غير بحاجات بسيطة وتعاودي ديري اعاده تدوير الاكل تاعك، ما تضلي تخمي، ما تضلي تزيدي على روحك تكاليف واحدة اخرى. انا شخصيا شريت الجمعة كي ندير الطعام toujours كي تبقى لي المرقه des fois نديرها كيما نقولوا حدها قدها غير على حساب داك الطعام، و des fois كي نزيد ولا تبقى لي ندير حساب زعما تاع ضياف ولا غادي يجي عندي كاش واحد ولا تبقى لي، alors شريت هذيك اللي تبقى هي نديرها شوربة، نزيد فيها غير شوية نقص فيها قزبر ونديرها شوربة، sinon نديرها حريره نزيد فيها راس الحانوت وقزبر ونردها حريره. الشيرات حاولوا ما تبدلوش، كما تعرفوا التبديل ما يبغيه لا ربي لا العبد، غادي تضيعي روحك في جيبك وتضيعي مع ربي تدي السيئات. الشيرات خاصة تاني الحليب، كي اللي تشري الحليب بزيادة بالبزاف من بعد كاين هذاك الحليب يتقطع لها ترميه خسارة. الخبز تاني كي اللي تشري كيما نقولوا هي تاكل غير قد زوج تروح تشري 5 تشري 6 بعد كاين ترميه، parce que des fois ديري la chapelure وكلشي من بعد هذاك اللي يبقى زايد ترميه. ماذا بكم اشروا على حسب ما تحتاجوا، وهذيك كيما قلتي تحتاجي غير زوج تيبانات، هذيك 3 ملي تبقى لك زايدة تروحي ترميها خبز وتدي ذنوبها ديريها في حصاله ولمي هذاك الصرف، غير بداك الصرف تاع الخبز وتاع الحليب هذاك اللي راكي تشري بزيادة وترميه، ديري ديك الحصاله وديري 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 ونسيها، يجي نهار تلقي فيها هذيك la somme تاع 300 تاع 500 على حسب المدة اللي خليتيها فيها. ما تحقروش الصرف، الشيره الناس بالصرف داروا الدراهم. وكاين حاجة واحدة اخرى شات مهمة في هذه الهضرة تاعي كاع اللي هي خواتاتي الميزانية كي تكون في يد المراة يكون عندها حسن التسيير، par contre كي تكون في يد الراجل يقعد يشريها gauche à droite. انا واحدة من الناس نهار اللي نحكمها انا كل حاجة بحقها، ونهار اللي يحكمها الزوجة تاعي تقعد تروح gauche à droite. donc ماذا بكم اللي تقد تتفاهم مع راجلها يعطيها هو الدراهم، هي تسير الميزانية تاعها، غادي تخرج في حساباتها غاية. الشيرات la vidéo ما غاديش تقدني باش ندير لكم التقسيم تاع 2 ملايين وتاع 3 ملايين، mais غادي نحطها لكم ان شاء الله في la vidéo الجاية ان شاء الله، غدوه ان شاء الله نحطها لكم باذن الله. ما ضغطوش la vidéo غادي يعجبكم، تقسيم بزاف شباب ويخرج عليكم، انا مجربتها على روحي وعلى بالي بلي غادي ينفعكم، mais حتى لما خرجش عليكم essayez ديروا تغيير بسيط فيه. وانا شريت في الروتين تاعنا شريت هنايا كنت غسلت الفراش، وشكون اللي كيما انا كي تتحزم وش يجمعها يشير. donc نوض غسلت كاع كوفرتات اللي عندي كما راكم تشوفوا، كنت بديت نغسل فيهم مع الحشيه والحق عليا الليل، alors كي الحق عليا الليل خليتهم استقطروا في داك فوق الطابله، والصباح عاودت نشرتهم، والصباح تاني عاودت صبحت على ال tapis وكملت هادوك الكوفرتات اللي بقاو لي. الشيرات كيما قلت لكم انا toujours نتوسوس من الكوفيرات، نبغي à chaque fois نغسلهم. donc هادو زعما غسلتهم ماشي زعما تاع باش ندسهم ولا، parce que كيما تعرفوا بلي مازال راه كاين البرد، déjà كيما اليوم راهي النو تصب وراه البرد، والبارح كانت سميشه ما شاء الله ولا اليوم راه الحال كان شوية هكا الحال مغيم، ودركا راهي ترش النو. هنا تاني كيف هذاك الصالون تاني اقلعته غسلته وغادي نلمه كي هو كي tapis، parce que vraiment لم لي غير الغبرة، كنت خلطه زعما هكا وليت يجمعوا فيه يلعبوا فيه. عاود شيرات لميتها parce que لقيت فيها الغبرة بزاف، parce que الطاقة هذيك بناتي مين يحلوها تدخل منها الغبرة بزاف. donc هنايا غسلت كل شيء ولميتهم. نعاود نقولوا شي التدابير تاع الاقتصاد والتوفير باش تولي لاله النساء. كاين تاني شيرات حاجة مهمة تدي بزاف دراهم كبار، تلقوا واحد النساء تصرف لك واحد 500 ولا 700 على produit détergent. هذا اومو من كل نوع، هذا المعطر تاع الفراش تاع الديار تاع حاشاكم les toilettes، هذاك تحك به السباله، اللي تحك به تاع ال potager، القرع عندها بزاف produits détergents بزاف. الشيرات الصح ماشي في هذوك les produits، قادرة تشري غير الايزيس وهذاك الخل الابيض وديري به ديك الخلطة وتنظفي بها كل شيء. الصح ماشي في هاد les produits، الشيرات الصح في النظافة، نظافة شيرات تبغي الماء ورغوه c'est-à-dire اومو ولا ايزيس وانتي نقيتي الحالة. صراحة هادوك يعاونوا في النقا كل شيء، mais بصح يدو دراهم كبار. كاين تاني حاجة مهمة الشيرات، ماشي نروحو غير لهادو ال produits détergents، كيما كاين حاجة واحدة اخرى نهوو فراشنا، نخرجو في السمش مرة على مرة نديرولها غسله كيما هاك، نحلو الطاقة، نحلو الباب، نديرو هذاك التهويه في الدار، داك الهواء كي يدخل هوا يخرج هوا، تولي عندنا ريحه شابه في الدار. parce que الدار تاعها الظلم بلعتها مغمومه، هذاك الفراش حامض حاشاكم خانز ما غسلاش كاع، وتقعد تشري في دوك المعطرات وتقعد غير تقول لك بلي عندي الريحة في داري. donc انت دوك المعطرات ما غيديروا لك والو، ما غادي يقضوا لك والو، parce que ديك الريحة تشمها في ديك الدقيقة ومن بعد كاينه تروح. parce que على راه عندك الفراش راه حامض، راه عندك بالك الصبابي تاع ولادك فيهم الريحة. donc هادو الشيء هذاك الفراش مرة على مرة يتغسل، هذوك les draps دوك المخايد يتشمسوا، هذيك السفرة هذيك لا تخرجوا ثاني كيف كيف تسمشوها، هذوك les aïdages ثاني كيف كيف خطره على خطره تغسلوهم. لازم الشيرات التهويه، تحلوا الطاقة، تحلوا خلوا الهواء يدخل وتشمسوا الفراش تاعكم باش ما تكونش عندكم ريحه خايبة في الدار. هذه هي خواتاتي، وهكا تقتصدوا في مواد التنظيف. نولو الشيرات الاخت اللي كانت قالت لي كيفاش ندير بيت خزين. كيفاش؟ شوفي اختي، soit تخصي له مبلغ محدد، بعض تخلصي 3 ملايين تقرعي ديك 500 mille، عندك هذيك كل 500 mille تشريها كمواد غذائية وتخبيهم في بيت الخزين، كل خطره حاجة كل خطره حاجة، وديري ورقة وستيلو، حاجة اللي تشري ما تعاوديش تشريها، وغادي تشري ودسي. sinon ولي تشري double، c'est-à-dire انت تحتاجي وحده قهوة تشري زوج ولا تشري ثلاثة، وحده ديريها وهذيك زوج ولا ديك الوحدة اللي جبتيها زيادة خبيها، وبقي غير كيما هكا على هذا المنوال، هذا طعام هذا سكر هذا لاتاي هذا ملح هذا زيت، حتى ديري البيت الخزين تاعك. sinon اللي ما عندهاش ما تقدش دير له la somme محددة وما تقدش تشري كلشي doublé parce que عندها الدخل محدود. انا خواتاتي كاع نخمم فيكم اللي عندها واللي ما عندهاش. باغي مشيتي قابسه قهوة قرعي منها غير قد فنجان صغير هذيك الغبرة وديرها على ديرها في بوقه ولا فيها كبلاره ولا في قابسه وخليها على جهة، وكل مرة كما تحلي قابسه تاع القهوة تاعك قرعي داك فنجان ولا ديك مغرف ولا ديك زوج، تتلمي قد قابسه قد باكية. كي تلمي قد قابسه ولا قد باكية هذيك اللي تشريها جديدة خبيها في بيت الخزين، وهذيك اللي راكي لمتها كل خطره كل خطره كل خطره اقلبيها في البوقه تاعك تاع القهوة اللي تشري منها كل يوم. نروحوا للزيت كيف كيف، شريتي par exemple 5 لتر ولا 2 لتر اقلعي باللتر، لا كانش تشري غير باللتر ولا بال deux litres اقلعي لو كان يا ربي غير فنجان صغير وديري في قرعه، كل خطره هكا كل خطره هكا تتلمي quantité تاع زيت وديري في بيت الخزين. السكر تاني شريت كيف كيف، par exemple شريتي 2 كيلو سكر قلعي قد كاس قد زوج، كل كيلو قلعي منه شوية وديري تاني كيف كيف في قابسه، كل خطره كل خطره كل ما تلمي قد كيلو هذاك جبديه ديريه في البوقال تاعك تقهوي بيه ولا ديري بيه كاطو، وهذاك الجديد اللي مبلع في ال sachet تاعه مبلع غاية وكل شيء خبيه في البلاكار تاعه مع هذوك اللي شريتيهم راكي تدسي فيهم. بالنسبة للاخت اللي قالت لي فاش ندس، دسي في بلاكار، دسي في كرتونة، دسي في سله، ديري في بيدو ببلاعه وخبي. l'essentiel دسي فاش ما دسيتي دسي، l'essentiel توخريهم من وقت الحوزه كيما قلت لكم، موسم من المواسم تاع اعياد تاع رمضان تاع دخول مدرسي تاع مرض تاع زوج تاعك خدم من يحبس من الخدمة، اكتبيهم تفرجي بهم على روحك وما تروحيش تسلفي حانوتك غير من دارك، تسلفي غير من عند روحك. والاخوات اللي غادي يقولي شايله الفايدة من هذا التوفير والاقتصاد، نقول لك يكون عندك هدف محدد. par exemple باغي تولي دارك، باغي تفينيها كيما انا خصني نفينيها هكا، غادي كدير هكا هذاك الدراهم اللي تروحي تشريهم منه ومن تلميهم وديري بهم حاجة خاصتك تاوي رضا. par exemple خاصك mixeur، خاصك canapé شباب، خاصك مسدادر، خاصك مطارح. بهذاك التوفير اللي ديريه تعمري دارك. جاك موسم كيما قلت لك من المواسم تقلعي حشمتك. هذه هي الفايدة الشيرات تاع بيت الخزين، c'est-à-dire كي يكون عندك moment صعيب تستهلكي بيت الخزين، وهذوك الدراهم اللي تكوني غادي تشري بيهم هذاك المصروف. par exemple دوك انت راكي دايرة بيت خزين تاعك ولميتي قد مصروف تاع شهرين، par exemple هذا الشهر الزوج كي يخلص هذاك المصروف اللي كنتي تروحي تقضي، par exemple كان يعطيك نديرو حنا كان يعطيك 800 mille يقول لك قضيها. 800 يقول لك روحي قضيها مصروف. انت كي دايرة بيت خزين تاعك وهذاك الشهر راكي باغي تشري حاجة لعمرك ولا لدارك ولا لوليداتك، تجبدي من بيت الخزين تاعك وهذيك la somme اللي عطاها لك الزوج روحي شري الحاجة اللي راكي باغيتها، sinon خليها وقعدي تزيدي عليها كل مرة خاصك فريجيدير، خاصك lave-vaisselle، خاصك machine à laver، الحاجة اللي راهي خاصتك غير بشوية وديريها. كان هذا شيرات la vidéo تاع اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم وفاتكم بالتدابير وبالنصائح. ما تنسوش حباتي بال j'aime، بال partage والاشتراك في القناة لاول مرة شافت قناتي. وشكرا لكم حبيباتي كاع على محبتكم وعلى التعليقات الحلوين وعلى الدعم تاعكم. ان شاء الله يا ربي كاع في ميزان حسناتكم. في امان الله، سلامه.